بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. الله يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الله أكبر. نفتح عليك. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها سبحانك يا رب. وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله. نعم سبحانك يا رب. وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. الله الله ما شاء الله. جميل جميل. اللهم زيدك. يا اذكروا نعمة الله عليكم. اذكروا الله. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو. وحدوا. لا إله إلا الله. لا إله إلا هو فأنا تؤفكون.
هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو. الله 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 ما شاء الله. الله يفتح عليك. اللهم زيدك. لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. نعم حلاوة ما شاء الله. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك. الله الله. وإلى الله ترجع الأمور. وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا. نعم يا سلام. الله الله. ولا يغرنكم بالله الغرور. سلام. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الله الله ما شاء الله. نعم جميل جميل. اللهم زيدك. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. الله هنيئا لكم وجميعا ما شاء الله. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا. ما شاء الله. ما أحسن الوقف. اللهم زيدك. فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء
فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إنه عليم بما يصنعون صدق الله العظيم.